ان شاء الله في الفيديو غنخدمو l'exercice 7 في série 2 thermodynamique des solutions SMCS4. On considère l'équilibre liquide-vapeur d'un système binaire A plus B. La pression partielle de A dans ce système est tracée sur le graphique ci-dessous en fonction de sa fraction molaire dans la phase liquide. En supposant que l'entropie d'excès du système A plus B est nulle. Tracé de façon schématique sur un seul graphique les grandeurs suivantes en fonction de la composition. في هاد التمرين هذا قال لك نعتبروا واحد ليكيليبر ما بين ليكيد vapeur يعني liquide gaz ندير واحد سيستم بينير A plus B décomposé. La pression partielle de A طاوها لينا tracé في هاد الجرافيك en fonction de sa fraction molaire XA اللي هي هادي في la phase liquide. قال لك l'entropie d'excès في هاد السيستم A plus B قال لك نيل يعني منعدمة، وطلبوا منا نتراسيو واحد الشيما في واحد سول غرافيك هاد لي كروندور ديتا جي ديال الميلونج بوغ ان سيستيم ميديان ديتا جي ديال الميلونج تي ديتا اس ديال الميلونج اي ديتا اش ديال الميلونج بوغ لو سيستيم ا بلس بي. باش نتراسيو ليهم الشيما اول حاجه غنجيو لهاد الغرافيك هذا غادي نديرو لا دغوات دو راوج باش نحدو لي كاروج بوزيتيف ولا نيجاتيف. دونك هذه هي لا دغوات دو راوج. الا لاحظتوا معايا لا كورب اي اون دوسو دو لا دغوات دو راوج، يعني لا كورب كاينه من تحت هاد لا دغوات دو راوج، يعني عندنا ليكار نيجاتيف. منين كيكون عندنا ليكار نيجاتيف لو كويفيسيون داكتيفيتي كيكون انفيريور ا 1، دلتا اش ديال الميلونج كتكون انفيريور ا 0، دي دو في ديال الميلونج انفيريور ا 0، جي excès inférieur à 0, les interactions fortes, delta G del mélange inférieur à 0, delta S del mélange supérieur à 0. Donc هاد الجدول هذا ركزوا عليه مزيان. هاد لا كورب اللي بالاحمر قلنا هي لا كورب ديال راوج ديال ايديال، اما لا كورب اللي تحت ديال الغيال. نبداو باول حاجه دلتا جي ديال الميلونج بوغ ان سيستيم ايديال. لقينا ليكار نيجاتيف، ديتا جي ديال الميلونج بالنسبه لنو ايديال ولا ايديال كتكون نيجاتيف، ولكن هنا قال لك بوغ ان سيستيم ايديال هو هاد لا دغوات ديال راوج جاتنا الفوق، والغيال هي هاد لا كورب اللي كاينه لتحت بالنسبه لهاد الميلونج ديال سيستيم بينير ا بلس بي. دلتا جي دونك لقيناها نيجاتيف كاينه لتحت، ولكن هنا عندنا جوج ديال دلتا جي، وحده ديال ايديال ووحده ديال الغيال. بما ان لا دغوات ديال ايديال كاينه الفوق يعني ديتا جي ديال الميلونج ديال الايديال غادي تكون الفوق، وديتا جي ديال الميلونج ديال الغيال غادي تكون لتحت. الا لاحظتوا مع ديتا جي ديال الميلونج ديال الغيال تحت وفوق منها ديتا جي ديال الميلونج ديال الايديال، لان الايديال جا الفوق ولا كورب ديال الغيال جات لتحت. وديتا جي كيف وضحنا لكم لقيناها نيجاتيف لان ليكار في هذه الحاله نيجاتيف. وهذه ديتا جي ديال الميلونج بوغ ان سيستيم ا بلس بي، يعني ديتا جي ديال الميلونج ديال الغيال. الغيال لا كورب ديال الغيال جاتنا لتحت كيف لاحظتوا معايا في الشيما، دلتا جي ديال الميلونج ديال الغيال راه كاينه لتحت. غنجيو تي دلتا اس ديال الميلونج بالنسبه لهاد السيستيم ا بي يعني ديال الغيال. دلتا اس ديال الميلونج في نوع ايديال ولا ايديال دائما كتكون بوزيتيف، يعني غادي تكون الفوق تي دلتا اس ديال الميلونج ديال الايديال كتساوي تي دلتا اس ديال الميلونج ديال الغيال. دلتا اش ديال الميلونج بالنسبه لهاد السيستيم ا بي يعني الغيال، دلتا اش بالنسبه لليكار نيجاتيف كتكون نيجاتيف. وبما ان دلتا اش ديال الميلونج بالنسبه لا كورب غيال كاين لتحت، ودلتا اش ديال الميلونج ديال الايديال كاين الفوق، يعني دلتا اش ديال الميلونج ديال الايديال غادي تكون الفوق، ودلتا اش ديال الميلونج ديال الغيال غادي تكون لتحت. وما بين البوزيتيف والنيجاتيف كاينه لا كومبوزيسيون يعني فراكسيون مولير ديال كونستيتيون 1. وبالنسبه لهاد جي اكسي و اش اكسي راه ما كنرسموهم. الجي ديال اكسي بالنسبه الا كان عندنا ليكار نيجاتيف كتكون نيجاتيف، وإلا كان عندنا ليكار بوزيتيف كتكون بوزيتيف. وهذه هي الطريقه الصحيحه كيفاش كنرسموا هاد الشيما اللي طالبين منا في التمرين. وانا كنكون وصلنا لنهايه ديال الفيديو. ان شاء الله الفيديو اللي جاي غادي نشوفوا شي حاجه اللي جديده.